لكن الجنرال المذبوح غيجاوبو بغضب: حبس هاد الفانتازيا، راه سبقت وامرتك باش ما تطلقش النار. غيجاوبو بابو: نهار كبير هذا والرجال ديالي ناشطين، واش اليوم مش يوم عيد ميلاد الملك؟ غيرد عليه المذبوح: هذا حمام دم وراك وسختي يدي بالدم. لكن عبابو غيجاوب بهدوء: اللي وقع وقع mon général، فين هو الملك دابا؟ غيجاوب المذبوح: الملك في مكان امين وبغى يشوفك باش يتكلم معك. غيرد عليه بابو: واش تنازل على الحكم mon général؟ غيجاوب المذبوح: نعم، والتنازل ديالو في جيبي، دابا خصنا نتلاقاو الملك. غيرد عليه عبابو: لكن mon général الا استسلم علاش غنشوفوه؟ من الافضل ننتقلوا للمرحلة الثالثة. لكن المذبوح غيلح عليه انهم يتلاقاو الملك.